السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي النهاردة فيديو مهم وكتير قوي هيحبوا الفيديو ده، لاننا طبعا كلنا عارفين اللوند اللي قدامكم دي اول ما بتتحرق على طول بنرميها، وطبعا كلنا بنجيبها غالية. يعني دي كنت انا جايباها ب15 جنيه، فبيبقى حرام ان انا ما اجيب لندا. على فكرة دي صغيرة مش كبيرة، مش الكبيرة دي الصغيرة. تمام. لما بتبوظ بنرميها، فالنهارده هنصلحها. ايه بقى الحاجه اللي هستخدمها في التصليح؟ اول حاجه الكاويه، دي رخيصه بتجيبها من 25 جنيه من اي مواد. تمام. وبنجيب قصدير من عند اي كهربائي، بس كده. ولو عندك قصافه هنعوزها برضو، هقولك في ايه دلوقتي. هي دي المكونات اللي هنحتاجها النهارده. اول حاجه هنعمل ايه؟ هبدا اخلع الغطا اللي انتوا شايفينه ده. لو معرفتيش تخلعيه ممكن بسن مفك كده وهيتخلع معاكي كده. خلاص خلعته. هيبدأ بيظهر معايا الليد اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. بصوا انا طفيت لكم الاضاءه عشان تشوفوا. شايفين العلامات الصفرة دي؟ ده مكان الليد. تمام. اول ما بفتحها لو لقيت نقطه سودا على اللون الاصفر بعرف ان هو ده الليد اللي بايظ. تمام. هبدأ اعمل ايه؟ هبدأ اشيل اهو ده المكان الليد اللي كان بايظ. ماشي، انا شلته بقصافة. يعني جبت القصافة وبدأت اشيل اللون الاصفر ده، بيتشال بمنتهى السهولة. تمام. انا كنت شلته يعني قبل كده. فبعرف زي ما قلت لكم الليد اللي بايظ من النقطة السوداء. هبدأ اعمل ايه بعد كده؟ هبدأ اجيب القصدير واقوم هحطه على مكان اللي انا شلته، وهبدأ اسيح القصدير بالكاوية زي ما انتوا شايفين كده. هحط حتة قصدير على المكان ده بس. بدأت ايه تسيح معايا، وكده خلاص الموضوع خلص بمنتهى السهولة، مفيش حاجة تاني. تمام. هنبدأ بقى نجيب الغطا اهو. يا ريت يكون واضح بس بالنسبة لكم كده. خلاص انا لحمتها، هي بس مجرد ان انا بحط عليها قطعة قصدير مش اكتر من كده. هبدأ اجيب الغطا وبعد كده بغطيها. تمام. دلوقتي هجيب زي وناسة كده عشان اجربها بس معاكم. تعالوا بقى معايا، اما نحطها في الفيشة اهو قدامكم يا جماعة عشان تشوفوا اشتغلت ازاي. اهو، يا رب يكون واضح قدامكم. وكده خلاص اي لمضة عندك بعد كده مش هترميها تاني، والموضوع سهل جدا وبسيط جدا يا جماعة. اهو، عايزه اقول لكم ان انا كان عندي لونات كتير بايظه وصلحتها. يا رب الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير.